السعادة ترند راهو داير حاله. جيت نديرها لكم formation بكامل الاذواق، mais قلت ن partager مع خواتاتي نديو دعوه خير. راح نبداو بالذوق الاول تاع الشوكولا قهوه، بزاف بنين، يجي رخيص اقتصادي، même les gobelets تقدروا تشوفوا بالحبه واللي تشوفوا les verrines الغاليين. ما تنساوش حفظ و partage، ربي ينجح وليداتنا، رانا داخلين على المناسبات ديروا لها. الحاجة الاولى راح نطلعوا presse قهوه، راح نخدموا بقهوه اروما بنينه وثقيله ونخليوها تبرد، ونروحوا نوجدوا la crème باش تبرد لنا. نديروا نص لتر حليب مع 3 مغارف نشا، زوج كاكاو، نخلطوهم بارد في بارد، نحطوهم فوق النار حتى يتقالوا. زدت شوية شيكولا نص طابليطه، و au lieu margarine درت شوية كريمة سائله، خفتها تفسد لي. اذا ما عندكمش ديروا مغرفه تاع المارغرين وخلوها تبرد، يعني غلفوها وخليوها تبرد. نوجدوا الكيك الاسطوري، حبه بيض مقابلها 6 زيت 6 حليب، قرصة ملح و la vanille، نضربوهم هكا بال fouet مع 3 مغارف كبار تاع قهوة تاع كاس تاع la farine، مغرفه كبيرة تاع الكاكاو ومغرفه صغيرة تاع خميره الحلوة. نحطوهم في البيركس هذاك الصغير، نطيبوهم 20 دقيقه. كما يخرج نقطعوه عشوائي ونخليهم يبردوا. هنا بعد ما بردت la crème ديالي زدت لها 4 مغارف تاع شونتيي وضربتها حتى تحصلت على كريمة بزاف بنينه. هنا نروحوا للمونتاج، نديروا الكيك شمختو بالقهوة اللي بقات لي تاع اروما ونكملوا نديروا طبقه تاع الكريمة، طبقه تاع الكيك حتى نكملوا. ما تقدروا ديروا شوية des fruits fraises ولا حبيتو. نروحوا نوجدوا la ganache، دوب 80 غرام تاع كريمة سائله مع زوج مغارف كبار تاع الحليب وزدت لهم 100 غرام تاع chocolat noir، خلطتهم حتى دابو وخليتها تبرد شوية وزينت بها les verrines. راح تندموا كون ما تجربوهمش. بصحتكم.